عليكم، مرحبا بكم معايا في وصفه جديده. نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم تحليه تيراميسو يعني المعروفه بطريقه ديالي اللي كتكون يعني من جوج مكونات. كنديرها من البسكوي اللي معروف كنصاوبوا منه تيراميسو والبسكوي العادي، يعني طريقه هذه ديالي طريقه جديده. جربوها، انا متاكده غادي تعجبكم. كيف ما كتشوفوا الوصفه كتجي على هذا الشكل. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. على بركه الله. هنا كيف ما كتشوفوا خديت البسكوي اللي غادي نطحنو. بالنسبه للبسكوي عندي هنا 260 غرام ديال البسكوي اللي غادي نخلطو مع 120 غرام ديال الزبده تكون مذوبه من بعد ما نطحنو. غادي نطحن دابا، نطحن بشويه بشويه. ما حطيتش لاطه. صافي هنا طحنت البسكوي كامل كيف ما كتشوفوا، يعني كنطحنو مزيان. عندي هنايا الزبده 120 غرام، نخلطها مزيان مع البسكوي. بغيتو ديروا غير نصف الكميه، ديروا غير النصف على حساب نتوما وشنو بغيتو. صافي غادي ندخل مزيان هاد الزبده مع داك البسكوي. بالنسبه للبسكوي اللي استعملت انا يعني فيه النكهه ديال القمح، كيجي زوين. تقدروا تستعملوا حتى اللي فيه ديال الكوك، المهم لكم الاختيار. صافي دخلت الزبده مزيان مع البسكوي. صافي هنا غادي نجيب المول. انا خديت المول ديال السيليكون. تقدروا الا ما كانش عندكم السيليكون ديروا هذاك ديال البانكيك، غير هو ديروا فيه القويطات باش يجيكم يعني ساهل ملي تبغوا تحيدوا. صافي غادي ندير نحاولش يعني ما نديرش بزاف حيت باقي غادي نديروا طبقات اخرى. غادي نحاول نثبت هذا البسكوي، يعني نضغط عليه مزيان. تقدروا تاخذوا واحد الكويس تضغطوا عليه، المهم انك تضغطوا مزيان باش يثبت لكم. صافي من بعد ما تثبتوا يعني مزيان خصكم تضغطوا عليه مزيان، يعني باش ما يخسرش لكم الشكل ديالو. صافي غادي ندخلوا المجمد نخليه بما وجدنا الكريمه اللي غادي نحضروا فوق منه. بالنسبه للبسكوي اللي بقى ليا انا غادي نكمل في هذا المول هذا، يعني هذا ماشي ديال الفران،
ندير فيه غير هو فيه القنيتات، الاحسن نديرو في شي واحد يكون يعني مقاد. بالنسبه للطبقه الثانيه عندي هنايا جيلاتين اللي غادي ناخذ منه واحد 2 وريقات، غنديرهم يعني في الماء بارد. غادي ناخذ 2 نديرهم في الماء بارد. اول حاجه غادي نديرهم هنا يعني في الماء بارد. هي في الاصل من بعد ما كنديرهم في الماء بارد كنخليهم واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق، من بعد كنصفيهم وكنديروهم في الخليط اللي غادي كنكونوا كنخلطوا فيه كيكون سخون. حنا غادي الخليط اللي غادي نخلطوه ما غاديش يكون سخون، يعني من بعد ما غادي نهز الجيلاتين من هذا الماء هذا غادي نديرو في حمام مريم يعني حتى يذوب ليا، وديك الساعه غنتسنى عليه يبرد شويه ونزيدو على الكريمه. كيف ما قلت لكم يعني الا بغيتو تضيفوا في واحد يعني في واحد الخليط اللي غادي يكون سخون، غادي غير تهزوه من الماء بارد وتضيفوه في الخليط اللي غيكون سخون. حنا ما غاديش نديرو الخليط يكون ساخن، غنديروه بارد. داكشي علاش غادي نديروه في حمام مريم. هنايا عندي كريم شونتي، انا خديت هذه البودره اللي غادي نخلطها مع 4 لتر ديال الحليب. تقدروا تاخذوا حتى السائله حتى هي الا كانت عندكم. بالنسبه للحليب خاصو يكون بارد. حتى الاناء اللي غادي نخلط فيه انا مدخلاه المجمد كنخليها يبرد باش يعني يطلع ليا الكريمه مزيان. صافي جبت الاناء بالمجمد، يعني هاد البرديات راه كيتخلطوا مع 4 لتر حليب، راه كيكون مكتوب فيهم يعني كيفاش كيتستخدم. صافي بالحليب يكون بارد كنأكد عليها يعني بدون سكر. صافي ونطلعها بالطراب. كيف ما كتشوفوا يعني الكريمه هي طربتها، يعني واخا كنقلبها يعني ما كتنزلش، هذه علامه انها طربت مزيان. صافي هنا خديت واحد الكويس اللي غادي ندير فيه داك الجيلاتين، والماء راني كنطيب فيه يعني باش ندير ليه بعماغي. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالو كيولي بحال واحد الاستيك. صافي غادي نوضعو دابا في الكاس، نتسنى على الماء يطيب. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني شنو بغيت نوصل لكم. يعني الجيلاتين ملي كيولي هكا صافي كنوضعوه في الخليط يعني كيكون سخون ما كيكونش بارد. حنا غنوضعوه في الخليط يعني بارد، داكشي علاش غادي ندوبو. لو وضعتو هكا يعني غيبقى ليا غير هكا ما غيدوب ما حتى شي حاجه. صافي داكشي علاش غادي ندوبوه. من بعد ما ندوبوه غنتسنى عليه يبرد شويه باش ما يذوبش ليا الكريمه. كيف ما كتشوفوا وضعت الماء سخون يعني في الزلافه وحطيت الكاس، نبقى كنحرك فيه يعني ها هو راه بدا كيذوب. يعني العمليه بسيطه وسهله، راه دغيا كيذوب دغيا كيذوب. صافي هنا غادي نضع هاد العلبه ديال الجبن. تقدروا تضيفوا غير الجبنه بوحدها طلعوها مع السكر، ولكن ديروا تقريبا ديك 500 غرام، هذه فيها غير 170. تقدروا ديروا 2 وما ديروش لا كريم، تقدروا ديروا يعني لكم الاختيار. انا هادو كنديرهم غير اضافات. نزيد جبنه هنا. بالنسبه للجيلاتين صافي ها هو راه يعني راه واجد كيبرد. ودرت واحد شويه ديال قهوه سريعه الذوبان، حتى هي درتها في وسط الكاس، درتها وسط الماء بارد يعني باش تبرد ليا دغيا. غادي ندير هكا نكهه يعني باش ندير واحد النكهه ديال القهوه في هذه الكريمه. تقدروا ديروا حتى الفاني يعني لكم الاختيار. بالنسبه للحشوه لكم هذه الكريمه لكم الاختيار يعني اللي عندكم ضيفوه. غادي نضيف كذلك كيس من الفاني، وغادي نضيف يعني غير شويه. الا كنتو كتبغيوها بزاف تقدروا ديروا بزاف لكم الاختيار. صافي هنا غادي نطرب وانا كنضيف في داك الجيلاتين.
ما كتشوفوا وضعت داك الجيلاتين يعني بشويه بشويه وانا كنطرب. الا بغيتو تبدلوا اللون يعني القهوه راه غتبدل لكم اللون. صافي هنا الكريمه ديالنا واجده، ما علينا الا نعمروا هاد ليمون ديالنا. ما غاديش نعمر بزاف يعني غادي نخلي البلاصه فين غادي ندير يعني البسكوي الاخر اللي معروف بانه هو اللي كيديروا به تيراميسو. هنا غادي ناخذ هذا البسكوي، هذا بودوار اللي معروف انه كيديروا به تيراميسو. هنايا عندي قهوه سريعه الذوبان، خلطتها مع الماء يعني وخليتها بردات. صافي انا غادي نقسمهم على جوج حيت المول عندي يعني ماشي ما غاديش تكدني هذه كامله. بالنسبه للجهه كنديروا هاد الجهه يعني اللي ما فيها السكر، هاد الجهه اللي فيها السكر ما كنقيسوهاش يعني بالقهوه، حتى الا قستوها ماشي مشكل، غير هي راه دغيا يعني دغيا كيدوب. نحاول انني نضغط عليه يعني ندخلو. صافي كيف ما شفتوا عمرتهم. هنا كنت غادي ندير 2 ساعات ما جانيش مزيان، غير هو راه حطيته صافي ما كتقدروش تبقاو تهزوه حيت صافي دغيا كيتفرتت. صافي دابا غادي نعاود نعمرو بهاد نفس الكريمه هادي. نحط حتى نقاد في الاخير. بغيتو ديروا الملونات يعني باش ما تجيكمش هكا بيضه، لكم الاختيار. صافي دابا غادي نحاول ان نقادهم. صافي كيف ما كتشوفوا يعني قديتهم بهذه الطريقه كيف ما شفتوني كندير، وكنبقى كنحيد في الزوائد. دابا غادي ندخل المجمد حتى يجمدوا مزيان 2 السوايع حتى 3. اذا ما كنتوش مزروبين بهم خليهم حتى 3 السوايع يعني باش يتجمدوا مزيان. صافي ونعاود نتلاقى معكم باش نفينيو. صافي هنا من بعد ما دازت يعني خليته مده ديال 3 السوايع كيف ما كتشوفوا يعني بالنسبه للسيليكون كيكون ساهل انكم تجبدوهم منه، كيكون بساط. كيف ما كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. هادو يعني هادو خليتهم، هادو بالنسبه لهادو رشيت عليهم غير واحد شويه ديال الكاكاو حلو. هادو خليتهم هكا كيف ما كتشوفوا. حتى بالنسبه حتى للسيليكون اللي كان عندكم واحد الشكل زوين حتى هو كيلعب دور. كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ونتمنىكم تجربوها وتخليوا لي التعليق ديالكم وتقولوا لي كي جاتكم الوصفه ديال اليوم. الى وصفه قادمه ان شاء الله.